مالته، الاورتيك من المنطقه هذا مالته، زين. فاحنا من هنا حسينا اسمي بي 2 اللي هي اس 2 لاود اس 2 تعتبر مقسمه قسمين، انه اس 1 واس 2، اس 2 مقسمه قسمين بي 2 واي 2، زين. فالبي 2 هنا اذا كانت نسميها لاود بي 2 او بالبل بي 2 يعني اكو بالمونري هايبرتنشن، زين. بالمونري هايبرتنشن يعني عندنا بعدين اورت قبل ما شنو البي 2 البي 2 اي شنو اورتك بالمونري هايبرتنشن مال بالمونري هذا منطقه البلمونري. عندك هسه المناطق المايترال بالفيفث انتركوستال سبيس، زين. عندكم تقريبا الترايكاسبيد بالفورث او الى ثيرد انتركوستال، عندكم البلمونري والاورتيك ذني مال اي اس، والبلمونري ذني بالسكند انتركوستال، عندكم ايربس اريا مال في اس دي تقريبا بالثيرد انتركوستال سبيس. هنا هاي الايربس اريا هي هاي منطقه بين يعني يصير هنا هيك كانه مثلث. هاي تسمع بيها تسمع بالمونري شلون؟ يعني بين ترايكاسبيد بالمونري يعني تسمع هاي؟ لا ايربس اريا اي تقريبا هنا مو بالمونري ما عليها بالثيرد انتركوستال. شنو دلالتها هاي؟ دلالتها هاي المنطقه تسمع بها الفي اس دي بالاطفال تفيدك. اي بس كاسم مطلوب من عندكم ايربس اريا اي ار بي بي اس ايربس اريا هذا المناطق. لا فعندنا مايترال عندنا ترايكاسبيد المونري اورتيك والاي ار نسمع هنا المناطق شوفوا الموجودات رسم، زين. حكوا لكم بان سيستوليك وهيك وهاي السوالف شلون كنتوا بيه